مش تشرف بالاسم؟ عمرو طارق. اهلا وسهلا. يا عمرو، ايه الوقفه دي يا عمرو؟ النهارده احنا بنحاول ندعم القضيه الفلسطينيه باي شكل، واحنا كنا قايلين مسافه السجن وما رحناش. طيب يعني في ناس بتقول ان اتفاقيه كامب ديفيد هي ده اللي بوظت الدنيا بالبلد كده يعني. هي اتفاقيه كامب ديفيد مش مؤثره على فلسطين قد ما هي مؤثره على مصر تحديدا. يعني انا مش عارف اتفاقيه ايه دي اللي ملزمه الدوله انها مش قادره تحط جندي على ارضها في حته معينه. فانا يعني معنى كده ده انا محتل، يعني انا محتل زي فلسطين. هي اتفاقيه كامب ديفيد مش ملزمه لفلسطين بحاجه. دي هي ضراني انا كمصري، ضراني انا ان انا مش قادر. انا مش شايف ان احنا واخدين السياده الوطنيه على ارضنا كلها. طيب لو احنا عاوزين نحرك الناس شويه او رساله هتقولها للناس، للمصريين عموما عشان يحسوا بالقضيه الفلسطينيه. الشعب المصري، انا خليني اقول ان النهارده الشارع المصري بقى واعي. النهارده بنشوف الانتخابات اللي جام فاضيه تماما، مهما بقى يقول الاعلام ومهما الاعلام هيطلع يقول، والإعلام هيطلع يقول ان كان في 20 مليون رغم ان الميدان كانت فاضيه. فالناس بدات تفوق. عايزين نقول للناس ان في انتفاضه في فلسطين، ان في ضحايا في فلسطين، ان في شهداء في فلسطين، ان فلسطين بعيدا عن الكلام اللي بيتقال ان حماس دخلت فلسطين، دخلت مصر وضربت وعملت، ده كلام مش صحيح. احنا لازم ندعم فلسطين. فلسطين ارض عربيه، فلسطين دينها زي ديننا، لغتها زي لغتنا، دوله عربيه. المفروض يبقى في وعي.